السلام عليكم أعزائي الطلبة. نظرا للوضعية الاستثنائية التي تمر بها البلاد من جراء فيروس كورونا كوفيد 19، نعلمكم أعزائي الطلبة أنه تم اتخاذ طريقة جديدة للتدريس، وهي التدريس عن بعد لتدارك السنة الجامعية. في هذه الحلقة سنتطرق إلى كيفية التسجيل في منصة التعليم عن بعد، على سبيل المثال جامعة الإخوة المنتوري قسنطينة، حيث تم وضع الدروس الخاصة بكم من طرف الأساتذة على منصة الجامعة. ومن أجل الولوج إلى هذه الدروس وتحميلها ومتابعتها هناك عدة طرق. الطريقة الأولى وهي وضع الدروس مباشرة على موقع الكلية على الشكل التالي. ندخل إلى موقع جامعة قسنطينة، جامعة قسنطينة واحد، ندخل إلى موقع الجامعة. بعدها ذهاب إلى كلية أو فاكولتي، نختار مثلا الكلية الخاصة بنا وهي كلية العلوم والتكنولوجيا. بعدها سنجد الدروس لكور spécial pour télécharger، donc cours spécial COVID-19 أضغط عليها. بعدها يتم الذهاب إلى القسم، كل طالب يذهب إلى القسم الخاص به. donc مثلا القسم الخاص بنا هو قسم هندسة النقل، نضغط عليه، نجد الدروس يعني التي وضعها الأساتذة، يعني ليست كل الدروس الخاصة بكم. مثلا درس ريزو ويب طوى زمني ETL، دونك نضغط عليه يتم تحميله. دونك هنا يتم تحميل الدرس، بعدها ننتظر تحميل الدرس. بالنسبة لي حملت الدرس يعني من قبل، هنا الدرس يعني بصيغة وينرار مضغوط، يتم الضغط عليه. دونك نتحصل على الدرس كور نيميرو 2، كور نيميرو 3، 4، 5. هذه الدروس الخاصة بريزو ويب. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية وهي عن طريق المنصة الخاصة بالتعليم عن بعد. دونك المنصة الخاصة بالتعليم عن بعد كل جامعة لديها منصة خاصة بها، مثلا جامعة قسنطينة أو جامعة الإخوة المنتوري قسنطينة. المنصة الخاصة بها نجدها في سيرفيس أونلاين. بعدها نضغط على learning يعني تيلي أنسينيمون، نتحصل على صفحة أو البلاتفورم دو لونيفرسيتي. من أجل الولوج إلى هذه المنصة يتم التسجيل عبر يعني هذه المنصة، يعني يجب أن تمتلك حساب خاص مود ديديزاسور وكلمة سر. بالنسبة لي أنا أملك هذا الحساب من قبل. بالنسبة لكم يتم التسجيل عبر الرابط التالي أو الاستمارة التالية. دونك هذا الرابط تجدونه في أسفل القناة.
دونك نضغط عليه، يتم فتح صفحة جديدة. من أجل التسجيل يطلب يعني أدرس ميل. أدرس ميل يجب أن تكون يعني خاصة بالجيميل. ندخل أدرس خاصة بالجيميل. suivant. دونك الخطوة الثانية هي les coordonnées الخاصة بك. أولا الرقم البكالوريا ماتريكيل دو باك inscrit sur la carte étudiant، يعني الرقم الموجود على بطاقة الطالب. هذا الرقم يطلب للتأكد يعني من الطالب مع الاسم واللقب. مثلا سأدخل رقم يعني عشوائي، الاسم يعني باللغة، اللقب باللغة الفرنسية. بعض الطلبة يدخلوا يعني في مكان الاسم يدخل اللقب، في باقي اللقب يدخل الاسم. بعدها كلمة يعني اسم المستخدم يأتي معكوس، لهذا نحافظ على الترتيب. اللقب بعدها الاسم. هنا يتم التسجيل يعني كل بالحروف يعني مينيسكيل. يعني هذا التجريب يعني مثال تجريبي فقط. بعدها الإيميل يعني مرة أخرى. بعدها يعني يسألك سؤال يقول لك وش هي يعني الوسيلة التي تستعملها في متابعة يعني هذا الدرس. أولا اورديناتور دو بيرو يعني بي سي خاص بمكتبي يعني غير محمول. بعدها ميكرو بورتابل يعني جهاز محمول. تابلت، سمارت فون يعني هاتف، ولا اترافير ان سيبر كافي، ولا اوتر يعني اوتر تعاود تكتب له هنا واش هو اوتر، يعني انت راح تبعنا يعني الوسائل التالية. دونك انا نختار ميكرو بورتابل. بعدها يطلب منا نختار الكلية او المعهد. بالنسبة اللي يقرأ في الكلية يختار الكلية، بالنسبة اللي يقرأ في المعهد يختار المعهد. دونك نختار مثلا الكلية الخاصة بنا اللي هي كلية العلوم والتكنولوجيا. بعدها نختار القسم، دونك الأقسام التابعين لكلية العلوم والتكنولوجيا. أنا نختار قسم هندسة النقل. بعدها يتبع نختار لو نيفو يعني المستوى الخاص بنا، كان سنة أولى، سنة ثانية، سنة ثالثة، هادو ليسونس. في بعض الأحيان جدع مشترك يختار سنة أولى، يعني مهما يكون التخصص تاعو يختار سنة أولى لأنه جدع مشترك. بعدها كاين ام ا اللي هي ماستر أ سنة أولى، ام دو يعني سنة ثانية، و دي ان انت دكتوراه سنة أولى. اختار مثلا ام ا يعني ماستر سنة أولى. سويفون. المعلومات راهي ضرورية يعني جدا، لازم تكون دقيقة لأنه بعدها الدروس توضع يعني الخاصة بكم في الكلية في القسم الخاص بكم، ما نقدروش نلقاو في مكان آخر. دونك بعدها نختار لو باركور تاعنا ماستر لا سبيسياليتي واش هي. دونك انا نختار لا سبيسياليتي تاعي لي بون لي يعني تابع ليها اللي هي انجينيري دو ترونسبور اي لوجيستيك. بعدها سويفون. دونك هنايا رانا كملنا يعني ملء الاستمارة. نضغطو على انفوي.
دونك انا ما نضغطش على انفوايي خاطر ديجا عندي حساب. انتوما العملية هذه ديروها مرة واحدة، يعني ما نديروهاش يعني عدة مرات، من أجل يعني تسهيل العملية ومعالجة الطلبات بالنسبة لخالية التعليم عن بعد. بعدها يتم إنشاء حساب بك، يعني كلمة سر و اسم المستخدم يرسل لك مباشرة على الإيميل الخاص بك، أو يرسل إلى الأساتذة يعني الخاصين بالدروس الموضوعة على الخط. هذا الملف يعني الذي يرسل للأساتذة يتكون يعني على شكل ملف، يعني على شكل إكسل. دونك هنايا خاص بالطلبة، يتم وضع فيه يوزر نيم يعني اسم المستخدم، كلمة السر. اسم المستخدم يكون متكون من الاسم واللقب، وفي بعض الأحيان يعني اللقب والاسم، دونك بيناتهم نقطة. بعدها كلمة السر، يعني في البداية راح تكون كلمة سر موحدة لجميع الطلبة، ويتم يعني تغييرها في أول يعني دخول إلى المنصة. سنتطرق فيما بعد على كيفية تغيير هذه الكلمة السر. هذا يعني كلمة السر واسم المستخدم يعني يتم إرساله إلى الكلية أو إلى القسم أو إلى الأساتذة أو إلى الطلبة مباشرة. بعد التحصل على هذا الاسم المستخدم وكلمة السر، نذهب إلى المنصة، ندخل نوم l'utilisateur أو اليوزر نيم مع كلمة السر ونقول له connexion. دونك هنا كلمة السر يجب إدخالها صحيحة. فوالا هنا رانا دخلنا إلى منصة الجامعة. هذه المنصة يعني خاصة بالتعليم عن بعد. لتغيير أول حاجة نديروها نغيرو كلمة السر، باش ماشي أي واحد يقدر يدخل للموقع تاعي، لازم نغير كلمة السر. هنا جهة اليمين في الأعلى نضغطو على السهم، نلقاو بروفيل، نوت، ميساج بيرسونيل، ونلقاو بريفيرونس. نروحو هنا بريفيرونس نضغطو عليها. بعد الضغط عليها يعطينا عدة يعني أشياء خاصة بالكونت تاعنا. احنا اللي أول حاجة لازم نبدلوها هي شونجي لو مود باس. دونك نضغطو عليها هنا، يعطينا لو مود باس اكتويل، يعطينا نوفو مود باس. دونك ندخل لو مود باس، نوفو مود باس. دونك لو مود باس، ومن بعدها لازمنا نزيدو كونفيرميو، يعني نديرو دو فوا enregistrer. بون هنايا لو مود باس تاعنا عاودتو نفسو، دونك لازمني نغير لو مود باس. بار اكزامبل ندير مود باس جديد، باسكو حطيت نفس لو مود باس القديم لازمني نغيرو. enregistrer. كيسك لو مود باس actuel لازمني نغيرو. دونك نحط لو مود باس تاعي actuel. ندير لو مود باس تاعي اللي راح نبدلو انا جديد. فوالا فوالا لو مود باس
a été changé. Voilà, continue. هنا رانا تسمى عندنا كلمة سر مع اسم مستخدم خاص بهذه المنصة. بهذه الطريقة تمكننا من التسجيل عبر المنصة. أتمنى أني قد وفقت في الشرح. إذا كان لديكم سؤال يترك في الكومنتار. في الحلقة القادمة إن شاء الله سنريكم كيفية الدخول إلى الدروس الخاصة بكم وكيفية يعني تحميلها وكيفية يعني متابعة الدروس والمشاركة عن طريق يعني الفوروم و يعني التفاعل مع الأساتذة. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة والسلام عليكم.